Bonjour البنات، شحال عندي ما طيبت لكمش. اليوم menu soupe frites omelette. حندير، شحال ما درتش la soupe، نحبها بالدجاج. درتها داون، نخليها ترفد هكا ونغلق عليها، mais بالك ما نغلقش عليها. درت لها مريصل تاع الدجاج، مريصل صغير كان عندي، هذا ما كان. هاي ديك البنات، درت des escalopes تاني، la soupe و les escalopes و les frites. هذه هي البنات، شهياكم في الجنة اليامات الاخيرة. صحة فطوركم الزينات. كديروا عند وجهكم في ال ring light. يا ويلي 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 يا ويلي. شوفوا البنات، اليوم حبيت ندير nettoyage de peau، بصح حبيت نجيب لكم وحده دير معايا nettoyage في الدار. شوف الزين، شوف شوفوا لي قبل كاميلا ويبان السباب. شوفوا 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 خاوتي، ما يخلعكمش الزين، معمره ب les points noirs خاوتي. شوفوا شوفوا، قربي قربي وريهم. ما تخلعيش هي. هاي وري لها بتشولتي. عمو انتي وري لها شوفي هذاك، وري لهم les points noirs. تعطيني عيالك هذيك العباية نعصرها هاك هاك هاك. هاي ندير لهم nettoyage de peau، دوك تشوفي وجهك كيفاش يولي يبري، تولي beauté fois deux، beauté fois deux. ها يا البنات، هيا هيا الحاجة الاولى البنات، الحاجة الاولى البنات، bon راني طمه شعرها. الحاجة الاولى واش نديرو؟ ندونو نلمو شعرنا، نلمو شعرنا هكذايا هكذا. نجيبو ال gommage ديالنا، bon تشوتي راه يتخلع. نجيبو ال gommage تاع الخيار الجميل هذا تاع الخيار. انا تاعي كان كاين تاع الورد خلاص لي. نحب هذايا، عنده peau sensible، هذا ينقي super bien. هذا البنات زمان الصيف ديروه ما تخافوش، كي تكونوا هكا bien bien bronzés، ال bronzage ديك الكحوليه كاع وينحيها، ينقي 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 super bien. انا نحبو Dermactive ملي كنت شحال، شوفوا قريب خلاص ليه، راني نعصر مليح، عندي شحال وانا ندير فيه. دوك ندير اوه فرحانة كندير لك، دوك تشوفي كيفاش ندير. انا ندير روحي، انا ندير روحي. قلتي نديرو، قلتي نديرو نديرو nettoyage de peau، بصح ماشي تيلي ديري. انا ندير لك، انا ندير روحي mes amours. وشكون يدير؟ شكون يدير؟ انا ندير، انا ندير. ماما طاشيتي شعرك normal. انا ندير، انا ندير. نديرها هكذايا، نخليها 20 minutes. نروحو نغسل دنيا، تغسل معاه تباريي سياق، وماما ليلى افكار حكمه تليفون وقاعدة تشرب في ال café. Oh my God، good good هايلة. Oui اي c'est vrai. من بعد تخرج تحديك شي حاجة، من بعد oui تحضر صاتيها، من بعد اكيد تشكي، اكيد تشكي بيا. اي تشكي بيك. اكيد زي ما ولتهاش في الخارج، ولتها بزاف، ولتها في الخارج ديني الحبس. بكرت بالطفله، قالوا لي بكري كي كنت enceinte، قالوا لي بكري بالطفله تعاونك في الشغل. والله غير هكا كانوا يقولوا لي، درت عليهم. والله ما تحشموا نتوما. شوفوا باش نقول لكم، هذه اللي لكم، هذه اللي ما تعملها كيما انا غير تهرب، انا ما عنديش. شنو تكذب عليا؟ يما شوفوا عباكم دوكا. انا ما ندير دوكا هاد le gommage، نروح نغسل. شوفوا نوريكم يديا كيفاش يولوا، لازم نروح ندير كشماحه، نوريكم يديا بيولوا كاع ما كاع ايزيس. على كي ديري في الدعايات، على كي ديري عندك سمانه ما خدمتي والو. مامي ماما شاده عليا، ماما 70 سنة وراهي طيب تاع بيت هديه. شمبرتك شكون ينقاها باليا هذا ب l'aspirateur. يما يا ماما واش فيك طلعت لك الحمى؟ شتي كيفاش دارت؟ ارواحي ارواحي ندير لك، ارواحي. كاين ام دير لبنتها ال gommage وتقول لك انا ما نتهلاش فيها، ها ندير نتهلا فيك، نحي لك les points noirs. تكذبي علاه، شحال عندك ما درتي والو؟ شحال؟ حسبي الله ونعم الوكيل. فاش فيا ولا غير sérieusement فاش عندك؟ شوفوني ولا غير sérieusement فاش عندك؟ شوفوني نخط، شوفوا بلا هذيك لازم نعاونها. Enfin هضرت كلمات الصباح. كيف حتى بنتي، كيف حتى مركز، كيف حتى زعما. نشوف parce que علاش، parce que شوف ماما دير لي بزاف، كاين بزاف صوالح نقدر انا ماما ما زعما شغل تخليني زعما attends. اسمع، كان لا تبداي تهضري. زعما نعطيهم مثال، زعما soit كي كنت صغيره خلتني نخير وحدي، قالت لي كان شعرها bouclé، قالت لي ماما ماما حيعاود يطيح، ما تقولي لي علاه. كان شعري bouclé، كنت حابة نديرو raide، كانت قاعدة تقول لي لا لا وما تخلينيش على راحتي، ما تخلينيش ندير شاني حابه. هكاك شوفوا خلاتني ودرت لاني حباتو وني خليتني نعيش كيما ودوكا ماشي قلت لي عطيني ندير gommage، وقلت لك هاكي بنتي، قلت لي نحي هاد les points noirs، قلت لك ماما بنتي هاكي cette façon هدايا. اسمع، كان لا تبداي تهضري. زعما نعطيهم مثال، زعما soit كي كنت صغيره خلتني نخير وحدي، قالت لي كان شعرها bouclé، قالت لي ماما ماما حيعاود يطيح، ما تقولي لي علاه. كان شعري bouclé، كنت حابة نديرو raide، كانت قاعدة تقول لي لا لا وما تخلينيش على راحتي، ما تخلينيش ندير شاني حابه. هكاك شوفوا خلاتني ودرت لاني حباتو وني خليتني نعيش كيما ودوكا ماشي قلت لي عطيني ندير gommage، وقلت لك هاكي بنتي، قلت لي نحي هاد les points noirs، قلت لك ماما بنتي هاكي cette façon هدايا اصلا pour la peau sensible، يعني ملاح. هاي جات هادي قالت لي ديري لي انا تاني. قولي لهم سحفتوا لكم، قولي لهم سحفت. انت تاني ديري هذا، انت تاني ديري ماسك. اش كيش تفتحوا؟ شو اها، وين نديروه؟ وين نديروه هذا؟ masque noir، وين ديرة؟ ماشي كخي، هذا ماسك. واش نديرو؟ وين ندير؟ وين راكي حابة ديري؟ هذا masque noir. قولي لهم صحة فطوركم، ديرو bisou كخي، ديرو bisou. كيش تخاف؟ وش بيك خايفة؟ وش بيك؟ ماشي ديدي هاد. اكل ميمي، راكي حابة نعطيك شوكولا؟ des bisous، نعطيك شوكولا، ديري لي bisou. الا بستيني ما تحبش بوسني، بصح بوسيني، بوسيني انتيا، ديري موح، ديري لي bisou هنايا نعطيك. واش كتشوفي؟ des bisous bisou bisou. ما كاش حبتي، قعدي هنا. حبتيش، قولها ماما قالت لي حبتيش، قولي لهم. ما حبيتي تحبطي؟ واش حبيتي؟ ها؟ وش به شعرك زعفان ماما؟ وش به؟ لك زعفان؟ وش به شعرك؟ قولي لي. ها؟ ارواحي، هيا نعطيك شوكولا، هيا نعطي بنتي شوكولا، ارواحي نقصرو، ارواحي. واش راكي ديري ميمي؟ نحيتي حوايجك مسخين؟ وسختيهم؟ قولي لي خزري فيا لهنا، خزري ماما، قولي واش قالت لك ماما؟ حبتيش. حبتيش؟ قالت لكم واش راكي تشوفي ديدي؟ شوفي هنا، واش قالت لك ماما؟ واش قالت لك ماما؟ هضري معايا في التليفون، هضري معايا في التليفون، هيا هضري في التليفون، اهضري مع بابا في التليفون، قولي له الو بابا. الو بابا. ولاك، قولي له بابا ولاك، قولي له بابا ولاك. راسها يابس. واش كديري؟ واش حبتيش؟ alors البنات دوكا خلينا هي نشوف. انا شوفي مليح، انا تاني قعدوا لي غير هنا وين كثرنا. دوك واش نديرو؟ دانيا دير هكا عمري بيدك نقوميوه، نروحو نشلوه. قومي هكا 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 هكا، مسحي، ما تخافيش. هكا دوك الحبيبات اللي فيه يدخلوا داخل les pores وين عندنا الدود. شوفي ها انا بديت نتنقى، عندنا الوسخ كيما كي بيدك بعد صباعتين، كيما كي ديري الكاسه، كيما تكيسي هكا دانيا، هكا هكا. ارواح درنا لهنا، درنا تخاف هكا الشي كيما راني ندير لك. ها شفتوا هنا في، شوفوا البنات، شوفوا مازال ما شللت، شوفوا كيفاش ينقي، شوفوا شوفي اختي، ها ها شوف. alors البنات حنا نروحو نشلو ونعطيكم ال résultat. شوفوا لي البنات، شوفوا لي ال résultat، شوفوا. شوفوا من قبل كيفاش كنت كحلة وشوفوا لي دركا. شوفوا كيفاش ينقي. شوفوا هضروا لي كلمة عباكم la peau la peau lisse lisse تقول bébé، وحق ربي المعبود غير تقول bébé comme pas possible. شوفوا شوفوا دوك شوفوا دانيو، شوفوا لي شكشان الله الله. شوفوا راني، شوفوا نعطيكم un exemple. شوفوا راني la même peau كيما هي من قبل، كانت هي هكذا وانا كنت كحلة. كريمة قصتنا الاخر. شوفوا لي نحي يدك. شوفوا دوكا كيفاش رانا كيف كيف. شوف شوفوا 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 اميليا ثاني درنا لها وشوفوا كيف خرجت. اميليا خرجت تشعل علينا، ما حبيتيش، ما حبيتش تحبها كيما دانيا. شوفوا هي blonde عليا اكثر، والله معليش بصح لا والله غير هضيره هضر من قبل ما شتينيش نبان كحلة، من قبل ما شتينيش نبان كحلة في الكاميرا. دوكا شوف دوكا نديرو ماسك، اصبروا نمسح باينة étape 2. شغل البنات دوكا l'étape 2 هذا toujours في la marque Dermactive. Le masque هذايا peel-off masque gold 24 carats تاع Dermactive anti-âge. هذا ثاني هايل هايل. دوك اصبروا نديرو من ال côté هذا اللي ما درناش به، ما نكتروش، نديرو une couche fine. شوفوا كيفاش يجي البنات. كاين زوج، كاين هذا وكاين الكحل. الكحل لا الكحل spécial peau noire. من قبل ما شتينيش نبان كحلة في الكاميرا. دوكا شوف دوكا نديرو ماسك، اصبروا نمسح باينة étape 2. شغل البنات دوكا l'étape 2 هذا toujours في la marque Dermactive. Le masque هذايا peel-off masque gold 24 carats تاع Dermactive anti-âge. هذا ثاني هايل هايل. دوك اصبروا نديرو من ال côté هذا اللي ما درناش به، ما نكتروش، نديرو une couche fine. شوفوا كيفاش يجي البنات. كاين زوج، كاين هذا وكاين الكحل. الكحل لا الكحل spécial peau noire. Citadelle, mais ma vie n'est toujours pas belle. À la citadelle, je réponds que quand l'argent m'appelle. Ils m'ont laissé délaissé, problème dans ma. أنا نحي وحدي، أنت ما تعرفيش نحي. أنا ما نعرفش نحي. توجعيني. شوفوا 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 وجهي وشوفوا اي ما كان تخرطي. شوفوا لي شوفوا عباكم كيفاش يشد la peau comme pas possible. هكا تحسي وجهك. بنات هاد les deux masques هام ليك تحبوا ديروا عليهم capture d'écran، تلقاوهم partout في كامل les cosmétiques. حنطاقيكم هنايا 3 cosmétiques وين تقدروا تلقاوهم. en cas ما لقيتوهمش سقسوا la page، قولوا لها وين نقدر نلقى هاد les masques تاع Dermactive، يقولوا لكم la ولاية اللي قرب لكم، وهما يقولوا لكم les points de vente تاعهم وين. البنات ديروا عليها capture وشميها قبل قولي له عطيني نشمها قبل ما نديها ورجعي لي الخبر. هذا واش نقدر نخسر لك، رجعي لي الخبر. شريها قبل العيد، الله يشموك هكايا في العيد بالطبع. البنات انا راني خارجه وجدت روحي، شوفوا لي الله الله كيفاش راني. دوك البنات حندير هاد la brume تاع Jenny Flower. Jenny Flower عندي 3 ans وانا ن utiliser les produits تاعهم 3 سنين ملي découvr يت لهم، هضرت لكم pas mal de fois عليها. شوفوا les packaging، شوفوا les packaging، شوفوا لي عندهم واحد les brumes في الصيف ديري رايك بهم. هذه la brume جديدة دا وين درتها موالفه، عندي d'autres senteurs وريتهم لكم déjà. هادي oh là là oh là là عطر. شوفوا البنات corps et cheveux تما même ديريها في شعرك. الله الله هادي شغل عود، هادي شغل تريحي كيما تاع الخليج هكا روعه هادي. اوه دوشي بها، شوفي شعرك يولي ريح. لا لا والله غير c'est un beau parfum، شفاو عليه. شوفوا ما نعطيك نقول لكم والو. شتي كي تروحي تشري Brume شميها باك قولي لهم. Alors الزينات، انا راني عند دكتور شغابي اللي جاية في بودواو. C'est une médecin، هذه الحاجة اللي نبازيكم عليها، médecin esthéticienne، donc عندها بزاف les prestations. حبيتكم هي تفهمكم، هي دارت لكم des packs، خممت فيكم par rapport رمضان، العيد. اسمعوا واش عندها. السلام عليكم، مساء الخير، صحة فطوركم. Je suis docteur Charabi, je suis médecin esthéticienne nouvellement diplômée. Bon, les prestations اللي عندنا هنايا في ال cabinet، عندنا nettoyage de peau simple، عندنا nettoyage de peau à l'hydrafacial, c'est un nettoyage de peau professionnel profond avec la machine. La mésothérapie et le microneedling, c'est le traitement par injection, traitement du visage, skin booster كيما إبر النضارة اللي يخلعوا كاع البنات. Le peeling، تقشير كيميائي، تقدري ديريه في اي zone حبيتي من ال corps تاعك. Surtout. ينحي لك كامل les taches هذوك تاع الشميسه، les taches، بالك جازو يامات هكا ما درتيش اي contour هادو، ولا ينحي لك les taches هذوك. Même surtout العرايس، على بالي تسحقهم بزاف. عندكم les endroits pigmentés ثاني ينحي la pigmentation هذيك. Le PRP، عندنا PRP du visage، ينحي les cicatrices d'acné، les cernes، les pores dilatés، يمد لك un glow، ينحي les rides avec le temps aussi. PRP du cheveu et même de corps، les mains، le corps كامل. عندي حاجه كنت دايرتها من قبل، يعني بلا ما يجوني البنات، des packs درتهم bon pendant le mois de Ramadan، des packs pour le traitement des cicatrices d'acné، au lieu زعما du prix de 6 millions، 7 millions، اللي دايرة 2 millions، 3 millions. Les packs pour le traitement de mélasma، حبي نقول ديري من عندي contrat، تحطي une somme، تقعدي عام وانتي داوي ب la somme هذيك، d'accord. Des packs pour le traitement de mélasma قلنا، cicatrices d'acné، chute de cheveux et aussi pour les mariées. هادو normalement يخلصوا في نهار العيد، c'est bon، mais كي جاو هاي لك l'appareil ديال PRP هنا وين يصفوا ويديروا، c'est ça، هذه هي، يصفوا الدم، يعاودوا يخرجوا من البلازما. هذاك البلازما اللي في les cheveux، في la peau. Donc هاي لك l'appareil البنات، هاي لك l'appareil تاع l'hydrafacial، هاي لك عندها. يعني كامل صحاب بودوا ورقايه، هاد le pack يساعدكم grave.